مانيش وحدي في ال live، تعرفوا شكون معاي؟ حاضر وجاكم شي هنينا اول مرة، فرحان برشا، فرحان برشا برشا زيد اني مانيش وحدي باش نستقبل نجم من نجوم تونس، تحبوه ياسر، ولد الشبيبة جملة ساك. اعطيوني اقوى ترحيب، ستورياتكم تو تجبدوا كنس كلتا. الله الله يا بابا، صلي على رسول. عشاق الدنيا عقولهم مسلوبة. ديما هوني. هاي هاي. زينة ومطلوبة. يهلل، اقعد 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 انت. اقعد انت تو مرتاح. شو بيه؟ زينة ومطلوبة. يهلل، هاي يا خويا، نحب برشا تصفيق الخونا عزيز الجبالي AKA برشا AKA. ايه. لو تتذكر اساميك الكل في اليورو. هاي نحبهم الكل صحيح. قديم من اسم، قديم من rôle. والله ما نعرف برشا. برشا. برشا برشا، فما برشا عباد يعرفوهم. خلينا نجيب فما حاجات كرسي يعرفوهم. ونقعد، الو الو. وين نغزر انا؟ الو. سامحوني ضعيف، هاي هاهما كومنتيرات. فرحتونا بعزوز. والله شادة تصفيق، شادة بالتصفيق والله. شاد اخويا، والله يستنيو فيك من بك. والله اسمع، عملوا هجوم يا فرد مرة، راهو انت تكلمت وقتها. اه هدوا. هدوا يا ولدي، وكي ما تجيش نعملوا لك الزعل كلها، يا ما تجيش نعملوا لك سيتم الزعل. تنصيبك واحد من ابناء الشبيبه سعيد. الحمد لله. هذاك كشكول الشبيبه نتاعك. شهادة نعتز بها. اللي يجي لازم عنده كشكول. يتوسع. خويا، ça va؟ شنو الجو؟ شي الامور خويا؟ يستناو فيك، هبلوني. والله العظيم انت حتى أنا نستنى وجيهات. فيهم. والله انت حتى أنا نستنى. وجيهات. نعملوا رجعة زوز، نعملوا رجعة زوز. والله ليه تجيو زوز؟ ليه مش دقيق. دقيق. ليه دقيق. هبله، قال لك انت حليم ولا سليم؟ والله اش تحب؟ ال civil نتحرك اكثر بسليم. على المشي. اي، على المشاكل نحاول نتحرك اكثر بسليم. يا ولا حويا. فما برشا عباد مصدقين اللي انا عندي خويا تويمه ويسالوا فيا بالحق، يعني يبعثوا للعائله بالحق. يا هو ولا مش هو؟ اي. impossible. والله. انا جبت خليل عبدولي بحذاه. جي قعدنا ركشنا فد يا اخي، زار واحد في commentaire كتب قال والله هو طلع جو باهي في الدنيا. يا وليدي قلت لهم تمثيل راهو معناتها. يعني فما برشا عباد، مش برشا عباد، راهو هو ساعات كي يبدا عبد معناها relou مغط يتكره بليد. لغتو ماستا، يبدا عباد عاملين جو يجي يقلقهم. ساعات تتفرج تحسه يجي يقلقك، يدخل لك في القلق، معناها كيما الاولى، ال saison الاولى برشا عباد كرهتهم. كرههم، بعد تعاطفوا معاه في بعد ال saison تعاطفوا، الثاني. voilà. اي صحيح خويا، تكا والله مستعان، هذيك خدمتكم. خلينا نعملوا story انا باش يخلطوا علينا خاطر. يلا يلا يلا. هذه story جماعة الانستغرام، خاطر هذوما خويا توا 13000 من غير story، شبيبة نتاعنا. هذا سيك. هذوما سيك. إيه، سيك هذوما ال base. يعرفوا الوقت ويعرفوا البلاصة ويدخلوا. مرسمين، الناس مرسمين. مرسمين هذوما، صحيح. ربي يفضلهم خويا، ربي يفضلهم. شنو الامور mais؟ ça va، tranquille خويا، tranquille. عزيز. توا البارح كملنا ال tournage. البارح في بالي البارح جيت جاني ذاني مصيعة انا ولا اي. خلطت مسكين مصيعة. لا تقطعت برجولية، عملت شهير كيس حانة صورت. انت صاحبي وصلوا لي، تحب سكرك اليوم؟ ليه جوي بيه، انا بطبيعتي نكحكح. اه به، يا برشا عباد يسالوا فيا قالوا لي برجولية راهو هبل. لا لا. سليم وحليم. وبعد انشينيت فيلم ومن بعد رجعت نصور. اوه اوه اوه. صورت فيلم مع عبد الحميد جمعتين، معناها rôle اخر وهربة اخرى، وبعد رجعت لهم الزوز. اما تحضرت روحي خاطر هو شنو خدمتنا تبرك الحقيقه بقوبه. الراحه راك باش تشبع جيت بالراحة، شفت فهمت؟ شفت. اما من بعد. يشد ال rythme فرد مره. فرد لازم وقت. تبدا حاضر برجولية psychologiquement، واللي تحب انت لازم تعرف اللي باش تجي période باش تتخض فيها، باش تتعب فيها ياسر. خويا الله المستعان، انا اول مره ندخل في ال domaine هذا وندخل من داخل برجولية. سهلة مش سهلة. برجولية. تفهم اللي ما هي سهلة الجمله برجوليه. السلام عليكم. وعليكم. الله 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 الله. تفضل. فما معاصم جبت له كاسكروت. لا طن لا لا. معاهم. لا لا، حاجة المرة هذه لا. مريقلين. بالله انا جبت ب 10000 مخلط. أو باش نجيبهم. جبت 10,000 مخلط. والله العظيم جبت ب 10000 حتى انا مخلط. زاد. إيه، قلت شي باش نجيب له، هبطت لحومتك خذيت قهوه. كام؟ هاي. 10,000 مخلط هذيك. فاكهة وسلمت على شوية ولاد الحومه. بلى. سلمت على دارك خاطر غلطت. انت عندك فازة في دارك، اذا فلتت الدورة اللي على اليمين ضعت، مشيت ضعت. حياتك فزدت. لا، انت ماكش فاهم، انا حومه كاملة يعرفوا دارنا. هذاك شنو صار؟ عاش خويا غالي، ربي يفضلك صاحبي. حومه كاملة يعرفوا دارنا خويا، ويجيوني يبداو هذاك يعيطوا. طول والله دوب ما وقفت زوز، قلت لهم بالله دار قوبه، قالوا لي دور من غادي واسال اي واحد راهو باش يعطيك على دار. حسيت روحي نسال على شقيف. برا ديما طول. ديما طول. لا لا ولا ويستناو فيك، عندنا قهوة ناس اسمها لويزا يا ودي recherché عزيز جي عزيز. والله هبطت القهوه، ما نعرفش انا مش لويزا، ما تصورهاش هي معناها في ثنيه الناس الكل تسلم، ركشت معاهم شويه. ما باش نوريك نهارة نضال جي، نهارة نضال جي خويا عملوا له braquage. والله قاعد تفرج. خارج الشباب. نضال في الوسط يا دي داروا فيه. احلى شبيب اخويا، احلى برغل قالك اوه. لا هذاك. برج ليك كنت تقول لي شنو تتمنى في حياتك؟ ركشه مع برغل. نتمنى ركشه معك انت وجهاد الشيرني في اي حاجه. اي حاجه، حتى في مش ليه normal. كان ما كان الشلة غالطه، انا وسيف وجهاد. حتى سيف. ليه راهو سيف عمران يقتل. سيف كي تسيب surtout في les coulisses. أنا بتاع بالحق نتعبوا ثلاثة مع بعضنا، ما عادش difficile à gérer، نتسيبوا نولي. ليه، surtout انت وجهاد ديو توا قاعدين نشوفوا فيكم برشا. في برشا حاجات. برشا إيه، حاجات. فيهم برشا خاطر اصحاب في الدنيا، نفهموا بعضنا على مرتاحين تبداو. ومبروكين على بعضنا برجوليه، وين ما نخدموا dualité ولا تريو ولا تمشي. هو أنا تمشي. اليوم تصوير هاي تصويرة نضال. عليها خويا. مش هي. تصويرة نضال في الحومة خويا، والله برافو، انا فرحان برشا. عايش خويا الغالي عايش. اللي عملت معاك scène. والله scène. scène خويا باش تحطها في CV هذيك. scène باهي. scène باهي. اليوم هي تعديت هكا عليه باش تفرجوا في réact، باش رياكتيو على الحلقه. ما تفرجتش فيها انت؟ تبدا ما تفرجتش فيها. ديما ما نتفرجش. أي. انا حتى نمشي القهوة في الويزا نبدا عاتي بالظهر يحطوا. انا الحقيقة obligé مع الدار bon. ليه ما اللي نتفرجش. يحطوا لازم. اما ماني نعرف ال séquenceات اللي انا مثلتهم، فهمت؟ هي ما باهي كي تكتشف الاخرين، انا بيدي نكتشف في les axes الاخرين. ولاحظت حاجة يعني. لاحظت حاجه، فما des séquences مثلتهم مانيش راضي بيهم طلعوا باهيين. طلعوا باين، وفما العكس. فما العكس. تستنى فيها. تستنى تقول فيها. هذيك ياسر لعبت فيها تقول مليح. شبيها تقول خرجت شبيني ما هاك. ركني هاي. صحيت. وفما اللي تقعد تقول كان قلت هكا خير، كان عملت هكا خير. كي تبدا تفرج هاي، في كي تفرج روحك. في روحك. تقول كراني ديما تستمسط روحك شوية راه par rapport للعبيد شنو يقولوا لك. يا ودي ديما فما اللي تستمسط روحك شويه. بال réact. نشدو كلو نضيق له CV لو. هي ما راهو برجولية كان تحب تكمل فيه جوبا كمل فيه jusqu'au bout، معناها اقرا وعمل وكل كان تغرمت بالحق راهو مش معناها كان فازة وكا ومشيت على. ليه خويا انا نحب. والله. نحب والله. خاطر قد ما شنو كي الكوارجي، معناها ما تجيبش كوارجي قد ما باش يكون talent تاعو ما يترانيش. لا لا. وتهبط وكور تقول له اسمع عندي finale Champions League ماك talent. يو ميسي ويترينا. فهمت شنو هو؟ donc لازم برشا entraînement، لازم باش تولي الحكاية سهلة اسهل، باش تولي من بعد في ال composition وتبدل وما عادش تلعب جوبا، تنجم تلعب عباد. برشا حاجات اخرين، اي. غادي الشيخه قمة الشيخه، فهمت؟ انا خويا الحقيقة ما كانتش معناتها ما حبيتش نمشي نقرا خاطر ما كنتش تصور باش تجيني فرصة هكا، الحقيقة كنت تحس فيها بعيدة ياسر عليا، فهمت؟ malgré اللي انا من اليوتيوب من 2014 2015 نعرف. نمثل يعني نكتب des sketchs ونمثل ونبدا عامل روحي هكا ونمثل مرة كذا. ما هذيك هي كيفاش باش تكون في المنظومه، مش كيفاش تلعب وحدك، خاطر تفهم بعد كي تدخل فيها تفهم ليه منظومه. برشا عباد فوق برشا عباد وهذاك ولاد تشاور هذاك. صحيح، وحتى فما vision، فما معناتها لازمك تكون فما vision، فما عبد جاب حاجته بيك في حاجة معينه. انت في مخك. صحيح، معناها ما الزايد اللي تحب تعمله هو ما حاجتوش بيه. كيما تلعب وحدك ولا كيما تلعب سكتش وحدك. تعرف روحك شنو تحب، وين واصل بيه. اما هو حاجته بيك في في حاجة معينه، صحيت. خويا، انا باش نفجرها. هاي فجر. باذن الله الواحد الاحد، خاطر توا معناتها انا كنت مش خايف، خاطر الشبيبة معناتها الشبيبة يدزوا معايا سواء كان الحقيقة عرفيهم. عرفت ظالم. حلقات في اليوتيوب. ظالم ولا ما يدزوا معايا، فهمت؟ خواتي معناتها. حزب الجاي. صحيت، معناتها كنت نستنى في ال grand public معناتها تونس، جمهور فيسبوك وكان العباد تتفرج. اي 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 كنت نستنى دول، لقيت الحقيقة اسباب. قلت خويا واحد ان شاء الله يقرا، انت خويا من اول العباد اللي تنصحني وين نمشي، وين نقرا، كيفاش. لا لا، ننصحك، هو راه اسمعني، en vie برجولية جوبا، معناها تبدا تحب تتغرم ولا ما تتغرمش. ليه، يعني قلت لك مغروم من قبل، ما لقيتش ثنيه. اي، يعني قلت لك معناها هو ديما نلوجوا على ثنيات، اما ثنيه بيدها مسرح. المسرح خاطر شنو يقول لك واحد تقرا مسرح، مش معناها باش تعلم فيه التمثيل ولا باش تعلم تكون موهوب ولا ماكش موهوب، مش عارف كيف عباد تتعلم وانت ماكش شالق. سيرك. تولي تشوف في هذاك قاعد يتحسن، تحب تمشي فيه وكل يوم تمارسها، تولي تمارسها كل يوم. نحن ما زاد ما عندناش culture نتفرجوا في المسرح، وعندنا فكرة غلطه المسرح، ما زلنا في قالبه ان كما اللي ريناه شوية فهمت، في المسلسل، معناها وقفنا غاديكا دوك نحسوه صعيب وما نفهموش. حتى انا قريت مسرح من الاول مش في بالي، وين قيدتني امي ربي يفضلها. ربي يفضلها. قسما بالله هي اللي كبشت، انا في مخي هذاك هو معناها. سؤال، شنو كان يحب يطلع عزيز جبالي كان ما كانش ممثل؟ وانا déjà عملت 14 سنة hand. hand، pivot، demi، ailier. ailier، كنت ضعيف يا ولدي، كنت توريك تصاور. droitier، droitier. تنواري تصاور. اه يا handballeur. عندي تصاور. هيكل مقنم. لا ولا لعبت في اريان 14 سنة ولعبت senior اي ما تشوريك معناها ماتشوات كنت ترجي وكذا. يا عيني يا عيني، انا والله مع scoop قال لك l'Étoile ومعناها. لعبت لعبت. لعبت معناها عشت. 14 سنة hand. معناتها لعبت جماعة ال hand. مغروم معناتها بال hand. génération شنو مغروم ليه توا. كاراباتيتش و مغروم مغروم مش normal، كاراباتيتش وهانسن وما نجبد من باليتش. يلا. لا لا لا، غرام كبير. مازلنا باش نتفرجوا شوية اخر الولاد في accident، هاو تنمشيو. استنى. ولا لعب وجيت شيرني كان شنو في ال hand؟ والله نحكيو رياضة يعني. رياضة رياضة خطيرة. رغم اللي كورت معاه مرة. لا لا. تكنيس. تكنيس خليه يقتل. تكنيس اما تافه، عرفت التكنيس التافهين ما عندوش غرض بالكوره. اكاهو. ما عندوش غرض واضح، تحس في ساقيه الكورة مزيانه. اكاهو. اما منهم مرة والله كان رجعنا كوروا ندوروا في الدم تاع رجال كبار، كنا نبيل كلاب. سيت كوم حكيوا لي على. حسيت سيت كوم مش تكويره، حسيت نزلوا خويا كورة كي تبننت انا وهزيت له كورة هكا نتاع اللي يمشي وين ويبلع حالي هنا يا قسما بالله. مشي وجي. وكل يجيوك الكل يقول لك دور يديك. ايوه، حرك ساقيك. قلت لهم ما تقولوا يزي، نعرفهم نعرفهم وما يعاونوش. فمش فيه. ما يعاونوش، تقعد توجع شوية تمشي على روحها. ما دور ساقيك وتنفس بفمك وخرج بخشمك. يا اخي من ال connexion ما خرجوليش ولا هما. طب نعطيك ويفي. يظهر لي تعطيني خير، ليه تعدي. يدي شنو جيت شنو نقول لك يا محمد رسول الله، لازمتنا تكوير، لازمتنا تكوير. اي نكور. نحن نكور. انا راني معناها يا حسرة الحقيقة مانيش. ليه تكويره live تتعدى. نعم والله نعملوها des dons كل، معناها نشوفوا association باهيه. نعم، هما déjà فما توا قاعدين يعملوا في فازة، اما ما هيش قاعده، لازم Kings League وكل فازات لازم تحل. والله قاعد نحرك عليهم والله وراس خويا، انا ماني طلعت لدبي عندي 6 شهور، كونتاكتيت عبيد، قاعد واصل لخيوط، فهمتني؟ او ك chargeur كنت تحب زيد chargeur واصل في خيوط. الحقيقة قاعد نتبع في كيما قلنا احنا نتبع هذه مش انا عندي. تبع السارق الباب الدار خويا قاعد، فهمت؟ اي. وكا ان شاء الله زين. اما برجولية راهو لازمه، معناها لازمه نتصورها ضحكه وشيخه مش normal. حتى انت راهو تبدل ما كل مرة تعمل حاجة راك. انا خويا مغروم مهبول مهبول مغروم. اي نعرف والله يظهر عليك. والله. يظهر عليك، معناها الخدمة تظهر برجوله يا جوبا، راهو معناها la différence تظهر في الخدمة راه. ومازال مازال. يا الولاد، هذا عزيز الجبالي، لا هو سالم ولا هو حليم. غادي بس. والله وانا زدت هبلتهم، ريتش عملت في اي، عملت زوز. ريت انت commentaire تاع منذر بالحاج؟ لا لا. قالوا هذيك يقول لك ربي يكثر منك الناس. ولا مريض كمان. اي، زاد level بتاع تفاهه كمنظر. كيرت وليه برج ليه لا design خدموا MRB، احلى MRB. اي والله مزيان الخدمه. قالت البشر مهبول، كملتوا عليه انتم. الحلقة 12 اليوم، حقا مطيع فجرها. فجرها، غدوه الحلقة الاخيره. غدوة. غدوه الحلقة الاخيره. ونزيد نفجرها انا. زيد فجر خويا، ايش عندك باش تفجر؟ غدوة الحلقة الأخيرة في accident، وغدويكا باش نتفرجوا في الحلقة الناس الكل اللي شاركت في المسلسل. في من غير ما تقول، من غير ما تقول يدوا، خاطر يدوا عادي، هذوما راهم مناظر، فهمت؟ clochards، ما تفدلكش فيهم فازيتين خويا. غدوة باش نتفرجوا في المسلسل الكل مع بعضنا، وعندي surprise اللي غدوة باش نهز matériel ي. بجاه ربي؟ والله. تعمل live غادي؟ مطيع باش يحضر لي coin باش نتفرجوا في الحلقة مع بعضنا، وباش نتفرجوا في الحلقة الاخرى مع بعضنا، باش نحلها live. لا، هكا تغيتوا انتم. والله فما غدويكا فوق قليل 50 ممثل ظهر لي ولا. وحلت مع تصاور حسيتني. يا ودي، وقت ما يجيو انا بحذاك. غدوة خويا باش تراو ظهر لي فريال جراجة ودالي قش بن الكل. الجمعة قش الكل. وموتيع والكل كل و les techniciens، باش تاكل بعضها غدوة. ظهر غدوة عندكم live خيالي. غدوه كل ما هو accident. غدوة 100%. بالحق. هذايا juste لازمتني نرفريشي الواحد، خاطر عندي PC مهبول كي موليه جاونا بيه باش نفجرها غدويكا اخر live لي انا. شيء في رمضان؟ ليه عاد مش لك الدرجة، شيخ، نهارين راحة برجولية، تعبت صح. خاطر اخر live ليا وباش نفجرها. نتاع سيد. الموضوع. كبرتوا ياسر. انت كي تقعد نهارين هكا تفجرها. يا ودي، نهارين فجرها، انا نغيب نهارين. والله انا باش نولي نستريم يقول. والله مانيش انا باش نقولها لك محضرها. والله. وماهيش مجام، البارح قلتها الجهات. والله. عندكم ثلاثة عباد توا، ثلاثة عباد ولا كان تحلوا live streaming باش ليه هو لا معناها ريت l'objectif انك معناها تعطي contenu ما يشبهش للي موجود. حتى كان ديريت live سهل اما صعيب. اي، هذيك هي، شنو هذيك هو. عندك انت وجهاد وميغالو عندكم حاجة كي تحل live تنجم juste تخلي كاميرا وتقعد تحكي وتفركهم وعباد يتفرجوا bro. اي، ما هو ساعات زاد تقول شنو هو l'apport، زاد لازمك تكون معناها ريت la facilité اللي عندك انت pas forcément راهي تكون عندي انا على طول المده، فهمت؟ اي، ما هو بعد انت انت باش عندك تجار. ما قلت لك الغرام تاعك انت، هذا غرامك، تبدا شايخ على الاخر. نجم نكون شايخ ساعتين، بعد ساعة ثالثة تولي ماني شايخ، فهمت شنو هو؟ هذاك الصعب فين، فهمت؟ وتكون ديما spontané، agréable، تقول رايك ما غير ما تتقلق. صحيح، هذيك صعب. صعيبه. برشا. انت مرتاح قوبه، معناها تعطي رايك بتربيه bien sûr، مش يتغشك منك حد. انا نعطيه حتى بتربيه، ريت نبدا نعمل لهم سامع باش يتقلقوا منه رايك، خاطر معناها فهمت زملاء وكذا. صحيح، كلامك صحيح. اما dosage هو هاني قلت لك، حتى انك تتسيب ولا تقول كلمة زايدة ولا تتغشش وانت تلعب في الفيفا ولا، فهمت؟ تي شوف، ما خاطر نحن تلعب فيفا ما تنجمش. وتكبت وانت تلعب فيفا وتعرف الفيفا. فهمت؟ خاطر انا كي نلعب فيفا انا ما ساعات نسب روحي، سبيت عيب في روحي، عيب في روحي، معناها عيب، نحس روحي مسيت روحي. مسيت حس روحك قسيت على روحك. قسيت على روحي، يا ما بالك الناس كي تسمع، فهمت؟ انا شوف، هو صحيح انت تقعد ديما عندك l'image تاع عزيز الجبالي ممثل. ولا اما تقعد صغيرات تبعوا كذا، فهمت؟ ترد بالك في برشا حاجات. انا في الموضوع هذا الحقيقة ضميري مرتاح، خاطر ديما نقول شوف، راهو ما فماش حد يفسد حد فوق 18 سنه. ليه، ça c'est sûr. انا كي نقول لك يتبعوا فيك صغار، انا مش من مستريم راه. انا من تيك توك ويتقصوا حاجات والعباد يتقصوا. والعباد يخرجوها من بابا شاف. تخرج الحكاية معناها. بابا. تتقص ال partie هذيك، تولي كانك انت عايشه كيك ولا تعمل كان في هذاك. يا ولدي مرة كلاشيت. هذيك تطفى normal. normal، normal. أيوة. مرة كلاشيت العائلة بتفدليك، قلت لهم عليه ديما خالاتك خير وتحس روحك عند خالاتك خير ودار عمك. عملوا ك réunion. قلت لهم مرة تحسرت في دار عمي، حشمت ندخل تواليت ما نجمش، فهمت؟ وضربت في تيك توك، طلعوا معناتها نحكي في حكايات نتشاركوهم presque هذيك هي اغلبية الفازة، التوانسه. فهمت؟ بعد ما تنجمش انت تقول ليه ما عادش تهبطوا، باش يقعدوا يا يهبطوا باش ولدي تقعد. قصوا. bien sûr، فهمت؟ donc هذيك اللي يخوف فيها الحكايه. يا ما شوف. surtout في تونس نحن عندنا الفكرة نتاع ما نلوجوش source منين جاي الفازة. صحيح. ريت هكاك، فهمت؟ وليه كان يقص لك، يقصوا لك كان الفازات اللي ينجم فما عباد، نجم عبد يحبك مش normal وهو ما شاف حتى live ليك انت. ولا ينجم عبد ما يحبك الجملة juste من الحاجات تشوفها. من الحاجات تشوف فيها مع تيك توك، logique. هكا عليه خويا، انا ما عم بالي الحقيقه، ما انا نقولها بكل روح رياضيه، راني خيشه، فهمت؟ ليه والله اما خيشه باهيه. محترم. محترم، خيشه محترم. اي كلي نتاع في دار ناس. إيه، في magasin général تلقاه فيها ticket نتاع السوم، عندي باركود. اكلي حتى كي تتقطع الخيشه الاخرى ما تجبدهاش، تحسها تغيظك. تغيظك خيش، حتى كان تقدام تحطها المعون، عرفتي؟ صحيح، فما تغسلك.